مع المشاهير. كونوا معنا كل أسبوع يوم الجمعة بين الساعة 9 و10 مع برنامج مع المشاهير. إعداد وتقديم علاء الجوهري عبر كلام صوت الحلم وراديو المشاهير اللبناني. مع المشاهير. أول مرة أشوف الدنيا، دنيا كبيرة ومش سايعاني. أول مرة ألاقي لعمري طعم ومعنى جميل. وأنا أول مرة أشوفك على دنيا كبيرة ومش سايعاني. أول مرة ألاقي لعمري طعم ومعنى. أول مرة لما بتكلم ألقى كلامي كأنه أغاني. أول مرة بحس بإني بعد الحب بقيت شي. يلا عندي شعور وردة ترقص في الأغصان، حاسة بنشوة عصفور غناله يا نجم أو أهل لو تعرف بس يا غالي انت بقيت بالنسبة لي. لو تعرف بس يا غالي، انت لو تعرف بس يا غالي، لو تعرف بس يا غالي، انت لو تعرف بس يا غالي، لو تعرف بس يا غالي، انت بقيت. لو تعرف بس يا غالي، انت بقيت بالنسبة لي. لو تعرف بس يا غالي، انت بقيت بالنسبة لي. لو تعرف، لو تعرف، بس يا غالي، انت بقيت بالنسبة لي. لو تعرف بس يا غالي، انت بقيت. لو تعرف بس يا غالي، انت بقيت ايه بالنسبة لي. روح عني قلبي أملي، انتوا المنى من غير تحديد. حبك خلى كون في عينيا أجمل عالم كل حواليا. حبك خلى كون في عينيا. فنان جورج فرح فنان بدهم بفوتوا. احلى خمسة شوطين لإدارة نهر الجنة، احلى يحيى وضيوفه، اهلا وسهلا فيك. والله group حلو وقلب واحد وكلنا عائلة، يعني عم نحط غنية بعدنا عم نتعرف.